السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، إليكم تفاصيل أخبار الآن. يعرف قسم المستعجلات بالمستشفى الحسن الثاني بسطات في هذه الأثناء حالة من الاستنفار القصوى جراء ورود حوالي 38 شخصا يعتقد أنهم تعرضوا لتسمم غذائي بمركز 3 لولاد نواحي دائرة بن حمد. وكشف مصدر هبة بريس أن من بين الضحايا أطفالا ونساء ورجالا، منهم من أحيل على قسم العناية المركزة، ومنهم من تم تقديم الإسعافات الأولية له ووضعه تحت المراقبة الطبية بالمستشفى ذاته. وزادت ذات المصدر أن الضحايا كانوا جميعا أمس الثلاثاء بمركز تجاري بثلاث لولاد الذي يصادف يوم السوق الأسبوعي، قبل أن يتعرضوا لما قيل بأنه تسمم غذائي، مما عجل بنقلهم صوب مستشفى بن حمد لتلقي العلاجات الضرورية، وهناك قبل أن يتم إحالتهم على قسم المستعجلات بسطات بعد تدهور وضعهم